واحد بيسأل بيقول انا دلوقتي حولت لواحد فلوس، والراجل بيمسح الرسائل على طول، وانا بالنسبه لي مسحت الرساله بتاعه التحويل بتاعته ومش عارف اعمل ايه، والموضوع مش قادر افتكره بالظبط، وممكن يكون عدى عليه شهر او 15 يوم او شهرين، فانا مش قادر اعمل الحوار ده ومش عارف اعمل ايه. احب اقول لحضرتك اللي انت ببساطه شديده ده لو الراجل ده بالنسبه له وصلت له الفلوس او ما وصلتلوش، انت تقدر تثبت الموضوع ده ليك وليه. ببساطة خالص هتجيب حاجة في قلب الابليكيشن بتاع المحفظة بتاعتك اسمها تاريخ المعاملات. تاريخ المعاملات ده موجود في كل الابليكيشنات بتاعة المحافظ النقدية. ما تقلقش، هتجيب تاريخ المعاملات هتلاقي المعاملة بتاعتك بالظبط موجودة. في تاريخ المعاملات بيبقى فيه كل المعاملات سواء الناجحة أو الفاشلة. لنفترض اللي هي فودافون كاش، هتجيب الابلكيشن بتاع انا فودافون عادي خالص، هتجيب بعد كده الكلمه اللي مكتوب عليها فودافون كاش، بعد كده هتجيب تاريخ المعاملات. تحت تاريخ المعاملات في علامه عامله زي بتاعه النتيجه كده، هتجيب كل تاريخ المعاملات في الفتره المحدده اللي انت عايزها، يعني هي بقى لها شهرين هتجيب قبلها ب 15 يوم وبعدها ب 15 يوم، وتشوف الفتره ديت حضرتك حولت او ما حولتش، العمليه كانت ناجحه ولا العمليه كانت مرفوضه، وكله بيبقى متسجل. وملحوظه تانية برضو، الحاجات دي ما بتتمسحش حتى لو صاحب المحفظه عايز يمسحها. طب انا ما كانش معايا الابلكيشن ومش منزله، كنت بحاول من تليفون صغير، على طول تفتح البرنامج من تليفون كبير، التليفون يعني فيه ممكن تنزل على الابلكيشن، وهتلاقي برضو كل المعاملات بتاعتك موجوده حتى لو ما كانش عندك الابلكيشن. والراجل التاني هيعمل نفس الموضوع عنده، وهتلاقي الفلوس باذن الله. وربنا كريم وربنا يوسع الناس كلها، وكل واحد يرجع له حقه ما يزعلش. ربنا كريم. لو اول مره تشوفني ما تنساش لايك وشير واشتراك في القناه اذا تكرمت. والسلام عليكم.